السلام عليكم، كي دايرين الحبايب ديالنا؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى لكم تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. دابا اخوتي كما كتشوفوا حنا ذبحنا الاضحية ديالنا وحنا كنقطعوا اللحم، قطعنا شوية ديال الكبده وشوية ديال اللحم وغادي نشويوها ان شاء الله. وقلنا علاش ما نشاركوش معكم هاد اللقطات هذم، نشاركوهم معكم. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، الى عجبكم ما تنساوناش ب les likes واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. وخليكم معنا تتبعوا الفيديو حتى الاخير. وعواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحة والسلامة والهنا وطول العمر ان شاء الله، وباش ما تمنيتو بشي صحة جديدة. واللي مريض اخوتي الله يشافيه بشفاء العاجل ان شاء الله، واللي توفى الله يرحمه ويوسع عليه. وتحياتي لكم اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن، وخليكم معنا ما تمشيو فيه وما تنساوناش بهذه البصمة الله يخليكم، وتبعوا الفيديو حتى الاخير، غنشاركوا معكم الفيديو كامل ان شاء الله. يلا. ودابا غادي نضحيو ان شاء الله بحول الله كما كتشوفوا بهاد الحوليه هذه اللي مكتب لنا ربي في الرزاق ديالنا. اول مرة الاخوان غنذبح بوحدي وغادي نسلخ بوحدي كما كتشوفوا. شحال هذه الوالد الله يرحمه مسكين هو اللي كان كيذبح لنا وكيسلخ لنا يدير الشغل كامل، الحمد لله. دابا تعلمنا من الوالد، تولينا نذبحو ونسلخو بيدنا والحمد لله ولله الحمد. هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله، الشاحمة تبارك الله، شوفوا على خير تبارك الله الاخوان، خرجت مزيانة تبارك الله. لا صاحبي حنا نجبدو المصرانة من الحنجرة. ودابا غادي نقطعو الكبدة ديالنا، شوية ديال اللحم، وغادي نشويو ان شاء الله بحول الله. يا قلنا علاش ما نشاركوش معكم هاد اللقطات هادم. هانتوما كما كتشوفوا هنا كنعدلو الشوايه ديالنا، كنعمرو الشوايه، والمجمرة هو زاند بالفخير. ايوا نخليو هادي شوية وغادي نعمرو هادي عاوتاني، نعمرو هادي عاوتاني بيد ما تشوى الاخرى عاوتاني تنكونو عمرنا هادي. هانتوما كيما كتشوفوا الاخوان، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو الاخوان. الى عجبكم ما تنسوناش ب les likes الله يحفظكم، وتحياتنا لكم اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. بارطاجيونا معكم هذا الفيديو الاخوان الله يحفظكم، بارطاجيونا معكم اصحاب القنوات الكبرى، تعاونوا معنا وبارطاجيونا معكم الله يجازيكم بالخير. ايوا هانتوما الاخوان، خليكم معنا ما تمشيو فين، تبعوا الفيديو حتى الاخير. هانتوما كما كتشوفوا ها الشوايه ديالنا هي بقات كتشوى تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. صافي نقطع. ودابا غادي نشيشو عليها باش طيب دغيا، جانا الجوع خصنا نفطرو دغيا. صافي ها هي طابت دابا ما بقى لا والو. يلا شيش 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 شيش. ودابا الشوايه ديالنا ها هي وجدات تبارك الله ما شاء الله. ودابا غادي نخويو الشوايه ديالنا باش نفطرو. وهذا هو الفيديو ديال اليوم الاخوان، نتمنوا يعجبكم. الى عجبكم ما تنسوناش ب les likes الله يحفظكم، وتحياتنا لكم اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. بارطاجيونا معكم هذا الفيديو الاخوان. واللي باقي ما اشترك معنا في هذه القناة يشترك معنا فضلا وليس امرا، يفعل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إلى فيديو آخر إن شاء الله.